وعندما قال الطالب بأن إبراهيم غالي يسكن بخيمة، بالله عليك هذا رئيسكم يسكن في خيمة، هل تريد أن تقولي لي بأنه مسكين مظلوم وأنه لا يسكن وبإمكاني أن أريك عنوانا يسكن وبإمكاني أن أعطيك عنوانا. لا أريد أن أفضح على الهواء وأقول لك اسم الفيلا التي يسكنها داخل القصر القريب من قصر المرادية بالجزائر. دعنا من هذه الخرافات، دعنا من هذه التوهيمات التي تحاول أن تقول بأننا نسكن خيمة. لا يستطيع أن يسكن، أنت بنفسك لن تستطيع أن تعيش بتندوف. أتحداك أن تقول اسم الفيلا. أنا إكراما للقناة لن أقول، لأنه الناس يعرفون جيدا هذا الموقف. قولوا ولن نخرج الناس. هو كل قرارات لكن الفكرة سيد في الشارع. اقرأ يسمعوا الناس. اقرأ شارعين بعد قصر المرادية في ورا محطة البنزين. إنه الرئيس الصحراوي، وهذا طبعا المخيمات مفتوحة للصحافة الدولية، والصحافة الدولية متواجدة، وهناك بعثات صحفية تتواجد، وهناك مراقبين إلى آخره. والرئيس الصحراوي يعيش بين شعبه في المخيمات، وأقول أنها خيمة، يعيش في خيمة نعم، لكنها خيمة تحمل من الكرامة ما لا تحمله كل قصور مالككم المتجول في باريس وفي الغابون. الجزائر وأنه لم نقول بأن الشعب الصحراوي غير موجود. يا طالب حدد نقطة من فضلك بشار. وهو المغرب لم يقل بأن لا يوجد الشعب الصحراوي. الشعب الصحراوي موجود، وموجود في الصحراء، الموجود في تندوف. أنتم بنفسكم تحتلون أراضي الناس. طالب أنت لحظة لا نريد أن نتحدث عن القضية بشكل عام. أريد أن أشير وأريد أن أقول لضيفكم العباسي أنني كنت في هذه القناة منذ يومين فقط مع ضيف آخر مغربي، وكان يقول أي شعب صحراوي، لا يوجد شعب صحراوي. فأرجو منك الاتصال يعني رفاقك في الرباط والتنسيق، يعني للثبات على إذا كان يوجد شعب صحراوي. يعني أفهم أنك تريد التقرب من المغرب، لأنه المغرب معروف أنه يدفع جيدا لكل أبواق الذين يدافعون. لا كده هدي لك بالجزمة، كده هدي لك بالجزمة. لا لو سمحتم لا يمكن بهذه الطريقة. أستاذ ماك لو سمحت لا نقبل بهذا. أستاذ ماك لا يمكن بهذا. لا أستاذ ماك لو سمحت لا يمكن. لا أستاذ ماك لا لو سمحت أستاذ ماك لا نقبل بهذه التصريحات على شاشة i24 نيوز. لا نقبل بهذا. لنعود إلى النقاش. أستاذ الطالب سأعطيك أستاذ ماك يشد روحكم مليح. أن تعقب. طالب بجملة لو سمحت. الخنازير وعن الكلاب، الحديث عن الخنازير وعن الكلاب، ولكن لو سمحتم يعني هو دليل على مستوى ضيفكم، ولا ننزل إلى هذا. لا يمكن أن ننزل لهذا المستوى في هذا البرنامج لو سمحتم. طالب إذا توضحوا لي إذا كانت هذه كاميرا خفية، لأنه مستوى الضيوف يقرب كثيرا إلى الكوميديا. طيب من خدمة سيداتي هذا حمار، هذا حمار. لو سمحت أستاذ. أستاذ ماك شرقاوي من واشنطن، شكرا جزيلا لك. دكتور رشيد الأزرق رئيس مركز شمال أفريقيا للدراسات والأبحاث وتقييم. محاولة ضيفكم من الرباط إرغام الجزائر دائما في هذا المشكل، كان الجزائر طرف في هذا المشكل، يعني هم لا يستغنون عن الكذب حتى ونحن في رمضان. أستاذ الطالب، هل أنتم أداة بيد الجزائر تستخدمكم الجزائر اليوم لتصفية حساباتها مع المغرب؟ هل الشعب الفلسطيني أداة في يد الحكومة الأردنية لأنها الأردن استقبلت واستضافت اللاجئين الفلسطينيين؟ هل الشعب السوري أداة في يد ألمانيا لأنها ألمانيا استقبلت اللاجئين السوريين؟ طبعا الجزائر استقبلت اللاجئين الصحراويين ودعمت القضية الصحراوية كما تدعم القضية الفلسطينية، لأن السياسة الجزائرية بنيت على مبادئ دعم حركات التحرير، وعلى مبادئ دعم الشعوب، وعلى مبادئ دعم المظلومين، لأنه الشعب الصحراوي شعب مظلوم، وقصفه المغرب بنابالم والفوسفور الأبيض في 75، وانتهك حرمات نساء الصحراويات، واغتصب واعتقل النساء والرجال في الصحراء الغربية. والجزائر لم تفعل إلا ما عودتنا عليه مع فلسطين أو مع الشعوب المظلومة، هو احتضان الشعب الصحراوي وحماية الشعب الصحراوي. نحن لسنا أداة إلا في يد حقنا، وحقنا هو بسط سيادة الدولة الصحراوية على كل أراضيها المحتلة.
الدعاية الانفصالية. أعتقد على أن كما هو معلوم عضوية الكيان الانفصالي في الاتحاد الإفريقي تعود لسياقات من يصنفه بكيان انفصالي؟ أنا أصنفه، أنا أتحدث باسمي الشخصي. دعني أتكلم. كي تصنفه بكيان انفصالي؟ هذا انت فاكر نفسك مين؟ خلي بالك من كلامك. هو المصدر الذي استعمله الحسن الثاني عندما أعلن احتلاله للصحراء الغربية، قال إنه رأى جده محمد الخامس في القمر وقال له إن الصحراء مغربية، وهذا كان المصدر الداعم لهذه الأطروحة المغربية. وضيفكم الآن يقول أنه البوليساريو كيان انفصالي، والمصدر هو نفسه أو ممكن الحسن الثاني ظهر له في القمر وقال له إنه كيان انفصالي. طبعا هذه الحاجة اللي